السلام عليكم ولادي. كيما راكم تشوفوا راه عندي سمانه وفي la chaîne باه صحت لي شكاره تاع حليب، ودوك شكاره نديرها في نهار بزاف عليا. جاتني فكرة باش نديرها هكذا، حطيتها في congélateur هكذا حبات حجرات، وكل يوم الصباح نجيب طاس نتاع ماء سخون هكذا ونحط فيه حجره نتاع حليب هكذا يكون ريحه الحليب في الدار، غير ريحه الحليب معليش هكذا. وديري حسب القيس، اذا كنتي تشربي صباح وعشية ديري حبه صباح وحبه العشية، ولا كنتي تشربي خطره في النهار ونتفضلي تشربي خطره في النهار، parce que الحليب راهو ما كاش. شوف، حنا الحمد لله مربينا عليكم مخلقين. حنا الاخلاق ديالنا، انا كمغربي الاخلاق ديالي ما تسمحليش نتشفى في شي واحد، ولكن هاد الحال اللي واصلين له هاد الجزائريين راه خصكم توضحوه للناس. متبقاوش تابعين المروك دايرين لكم التنويم المغناطيسي وبنادم ما لاقيش الحليب تيجمدو ويخلط في كاس صاحبي مع يطرو ديال الموت. هادي حاله، واحد ما عندوش الماء وواحد ما عندوش الحليب، وواحد داير الطوابير على الحواله، وواحد داير الطوابير على الغاز، وتبقى تابع المروك وتبقى تابع المروك وتقول تواطاو اصاحبي. راه الحالة ديالكم باينة وكلشي تيعرفها اصاحبي. تواطاو، طيحوا معنا الارض، غنجبد لكم الواقع ديالكم.